فمرحبا بكم. نبداو بكلمه للكوتش. اهلا بك كوتش هلال. مرحبا استاذه فاطمه الزهراء، مرحبا بالجميع. فخور بالتواجد بين احضان فريق حسنية اكادير وفرحان بالتواجد ديالكم، وفوالا نتمناو هذه الندوه تدوز في ظروف مهنيه جيده. افو لكم الكلمه. على بركه الله نبداو باستقبال اسئلتكم. السؤال لكل صحفي بطبيعه الحال الاسم والمنبر. على بركه الله. تفضل. مساء الخير سي هلال، اهلا وسهلا بك، مرحبا بك داخل فريق اكادير. عندي ثلاث اسئله ولكن ما دام ان مستقل اعلاميه نعطي جوج اسئله ممكن؟ سؤال الله يخليك مهدي. الاسم والمنبر. سؤالين فيما يتعلق. السؤال الاول فيما يتعلق الاسم والمنبر. مهدي حجيب نيوز 24. سي هلال، اختيار الحسنيه ربما بحثنا شويه انك كان عندك مجموعه العروض، الفتح الرباطي، طنجه، شنو سبب اختيار فريق حسنية اكادير في هذه الظرفيه؟ ثانيا فيما يتعلق بالطاقم التقني، واش سي هلال غيحتفظ بالطاقم التقني ديال المدرب السابق او انه غيشوف انه يغير من ملامح الطاقم التقني؟ شكرا. الجزء الاول من سؤالكم سي مهدي، سكو اكيد كانوا عندي عروض اخرى غير ليست بعروض رسميه، لكن كان اهتمام مجموعه من الانديه لا داخل الوطن لا خارج ارض الوطن، لكن انا كنت فضلت شويه نخلد للراحه باسكو تجربتي مع طنجه كانت مرهقه من خاصه من الناحيه النفسيه. يعني في 3 مناسبات يعني الحقيقه استنزفت القوه ديالي خاصه الذهنيه. هذه بغيت نخلد للراحه تو سامبلومون. اختياري مدينه اكادير، حسنية اكادير، فوالا نزولا عند رغبه المسؤولين على النادي، فوالا اللي ابداو رغبه باش يكون واحد يكون مشروع قوي. اكيد بانه البدايه تكون ما تبقى من مباريات مرحله الذهاب الاياب، لكن اظن انه حتى الحموله التاريخيه لنادي حسنية اكادير، المكانه ديالو في المنظومه الكرويه، الامكانيات المرصوده، الامكانيات اللوجستيكيه كذلك المتوفره، ناهيك عن ما نخفيش كذلك حتى جماليه المدينه، يعني تغري بالتواجد وبالاشتغال. يعني باش نكون معك واضح، باسكو ني با كو لو فوتبول، بالموازاه تكون عندك حياه، خصها تكون في ظروف جيده. فوالا بالنسبه للجزء الثاني اظن انه ارتأيت، وهذا اقتراحي للمسؤولين على الفريق، باش يكون تغيير جذري في المستوى على مستوى الطاقم التقني، لضخ دماء جديده، لضخ طاقه ايجابيه. اكيد بانهم هما افراد الطاقم اللي تنعرف، اللي منهم المغاربه منهم تنعرفهم واعترف بكفاءتهم، لكن لكل بدايه نهايه. اظن بانه هم اجراء ديال النادي، قد يتم استغلال كفاءتهم في مناصب اخرى، لكن اظن بانه في الفريق الاول آن الاوان باش نعطيو يكون خطاب اخر، طريقه ديال التدبير مختلفه، تدبير كذلك مستودع الملابس بشكل مختلف. اظن بانه الرصيد البشري المتوفر، لن اقول بانه مثاليا، لكن اللي يعطي اطمئنان هو وجود مجموعه من اللاعبين ابناء الفريق اللي تكونوا داخل مدرسه في النادي، اللي عندهم هويه ديال النادي، واللي عندهم واحد الحرقه وواحد الحب للانتماء، اللي يقدر يعاونني كثير في الخطاب اللي غادي يذكي واحد المنافسه كبيره. هادو هما الاسباب. سينون تغيير الطاقم التقني لا ينقص من كفاءاتهم، هما يمكن بالعكس قد يكونوا اكثر كفاءه مني من الطاقم الذي قد ياتي، فننتظر التاشير من طرف المسؤولين على النادي. لكن فوالا بكل صراحه انا افضل باش يكون طاقه جديده. سؤال اخر، تفضل. مرحبا سي هلال، احمد الهلالي صحفي يعني قناه شوف تي في. ربما كنعرفوا اي مدرب كيتعاقد مع اي فريق كيكون عنده مشروع، سواء على المدى البعيد وايضا على المدى القريب. فشنو المشروع اللي جايب يعني هنا الحسنية اكادير، وايضا في ظل ربما الترسانه البشريه اللي كيتوفر عليها الفريق هذا، شنو هي ربما الوصفه اللي نقدروا نقولوا السحريه ديال هيلتر من اجل اخراج الفريق من هذا النفق الممكن وهذه النتائج السلبيه اللي داخل فيها الفريق؟ هو وشاطرك زعما الراي غير في نفس السؤال. اظن بانه انا تنبقى اجير ديال النادي، زعما الاهداف المسطره غالبا ما يسطرها المسؤولون اصحاب القرار،
على حساب الميزانيه المرصوده، على حساب كذلك نظرتهم للكره القدم وكذلك لسياسه التكوين داخل النادي. مجموعه من الامور متداخله في تحديد الاهداف المسطره. اظن بانه لكن يعني بالتواصل مع الناس المسؤولين على الفريق تبين بانه بعد فتره ذهاب اللي كان فيها نزيف من النقاط 30 نقطه تبخرت. اظن بانه 45 نقطه المتاحه مثلا الممكنه المتاحه في مرحله الاياب غادي نضاربوا عليها بهذا لو تيران، غادي نضاربوا باش نجيبوا لو ماكسيموم. فوالا اذا بقاء لله. لن اقول بان الهدف هو البقاء، لكن الهدف هو بدايه تكوين فريق تنافسي في انتظار الميركاتو الصيفي. خصو يكونوا تعزيزات. اظن بانهم المسؤولين على النادي اصحاب القرار يعني يمنون النفس باش الفريق يكون افريكان العام الجاي. في نهايه الموسم الماضي تكون مشاركه افريقيه، يعني البوديوم. هذا هو ما تم. هذا الشيء يستدعي تعزيزات، هذا الشيء سابق لاوانه، باسكو ماشي حكم قيمه. حتى الترسانه البشريه المتوفره الان اظن انه يمكن توظيفها بشكل مختلف، غادي نخرجوا منهم لو ماكسيموم. الهدف هو نطوروهم على المستوى الفردي الجماعي، وخاصه نخرجوا من مرحله الفراغ، لان 8 ديال الخسائر 8 الهزائم ولات واحد الروح انهزاميه، واخرها 3 الهزائم متتاليه. في كره القدم ملي تنهزم 3 المرات تدخل في مرحله فراغ. الحمد لله كاينه فتره توقف. سوف نرمم المعنويات ونجمعوا الفستير وما يكونش تكتلات، وسنلغي النجوميه منذ اول حصه. شكرا كوتش. نمروا لسؤال اخر، تفضل. سلام كوتش، محمد المنصور جيدة الغار. شرفين. مرحبا بك في اكادير. الله يجزيك بخير. هنا الطير معروف تحدي شفناه في طنجة السنه الماضيه، تسلم فريق اقل في النقاط من الحسنيه ديال النقطتين مع طنجة. كيفاش غيكون المستقبل الحسنيه مع هنا الطير في دابا هذه؟ وبالنسبه للاعبين، هو فرق اللاعبين في الحسنيه التركيبه البشريه حوالي 40 ولا 45 لاعب كانت تعمل هنا الطير هذه النقطه. وبالنسبه نخرجوا من هذه المرحله اظن بانه الحقيقه انا امامكم وحتى امام اللاعبين في اول حصه غدا ان شاء الله لن اتكلم عن البقاء. كلمه بقاء اللي ذكر كلمه بقاء في الناس اللي تيشتغلوا غادي يكون عندي معهم واحد الخطاب خاص باش نكون معك واضح. خصنا نعاودوا برمجه العقل الباطن باش نكون معك واضح. خصكم مجموعه من السلبيه حتى في طريقه التواصل، وفوالا هادشي اللي كاين خصنا نشوفوه بشكل ايجابي. سوف نحصد اكبر عدد من النقاط في مرحله الاياب. هذا هو الهدف ديالنا. بلانين في مرحله الاياب نكونوا في 3 الاوائل مثلا، وعاد نديروا لا موين جينيرال. سينو وفره اللاعبين قد تكون عائقا، لكن انا ارى النصف المملوء من الكاس بانه هو بالعكس هي عندي اختيارات اكبر. غادي نفضوا الغبار على مجموعه من اللاعبين اللي تنعرفهم اللي ابلوا البلاء الحسن في الموسم الماضي، الذين لا تيلعبوش دابا. سوف استفسر، غادي نشوف واش المستوى ديالهم نقص، واش كاين ما احسن منهم. فوالا هذا هو اللي كاين. حنا غادي ندبروا. انا اللي نوعدهم اللاعبين من منابركم المحترمه غادي يكون واحد العدل كبير، واللي يستاهل يلبس المايو ولا يلبس المايو ديال اكادير كيف ما كان الاسم ديالو، باش ما كان المبلغ باش جا، هذا هو اللي كاين، وكما كان الخبره ديالو. حنا دابا خصنا الجاهزيه دابا، والروح اللي عنده دابا واش قادر يرفع التحدي في 15 المقابله اللي جاي. لأن شكرا كوتش. نمروا لأسئلة أخرى. نذكروا بأن 20 دقيقة هي المدة ديال هذا الندوة الصحفية. سد والكاش تفضل. محمد والكاش راديو بلوس. سؤال وجيز، يعني في ظل هذه الطاقة الإيجابية وهذا التشجيع اللي بديتي في هذه البداية، يعني واش ممكن نعتبروا قدومكم الحسنية مغامرة ولا شيء طبيعي مثلا تاخذ واحد الفريق يعني في دورة الإياب في مجموعه ديال النتائج المتذبذبه وفي ظل وضعيه نسبيا يعني نقولوا بانه ماشي ككل الفرق اللي بغيتي انت اللي تطمح ليه باش توصل يعني للمراتب العليا. وهو لو كانت الظروف يعني لو كانت الامور على ما يرام ما يتمش تغيير المدرب. هذا من جهه ثانيه انه التغيير يتوقع من تيكون سبب سواء غياب النتائج او غياب الاداء
او غياب الانضباط داخل المجموعه او مجموعه من الامور. اظن بانه الحاله ديال حسن تاكيدير الامر مختلف، لان المدرب السابق غادر الى باش يقود منتخب افريقي. يظن انه واخا جو بونس كانت بدايه وراء التوقف ايجابيا بعد 3 الهزائم، وضعت علامه استفهام كبيره. المجيء ديالي ليس بالمغامره، باسكو مساله عاديه، باش عاديه زعما ما نعتبرهاش حتى مغامره وما نعتبرهاش تحدي، باسكو وضعيه حسن تاكيدير ليست بالكارثيه. وجب ترتيب الاوراق وصافي، وكما قلت ترميم المعنويات، ويكون خطاب ايجابي والالتفاف حول الفريق. جميع المكونات ومنهم انتم يتفوا حول الفريق. اللي عنده الانتماء لاكادير يعاوننا في 45 نقطه، والنجاح راه نجاح جماعي ماشي النجاح ديال المدرب. في نهايه المطاف انا اجير، انا هذا دابا غدا نمشي بحالي. نستقبل مزيد من الاسئله. تفضل المؤمن. السلام عليكم. مرحبا بك محمد المؤمن، اخبارك؟ سؤال مباشر بخصوص اهداف الواقعيه اللي وضعتها مع اداره النادي. الاهداف هذا الموسم، ابتداء من هذا الموسم غادي نبداو في تكوين فريق تنافسي، والعام الجاي الموسم المقبل بعد التعزيزات غادي تكون الهدف غادي يكون هو ضمان مشاركه افريقيه. من بعد التعزيزات غادي تكون ضمان المشاركه. الهدف تيكون هو هذا الهدف. واش غادي نوصلوا ليه ولا لا هذاك موضوع اخر. السؤال ديالك كانوا شنو هما الاهداف الواقعيه؟ سي كلير. ابخي شوف، اي نادي في جميع الحالات دابا الفرق اللي متصدره الترتيب في 6 الاوائل كلهم حددوا باش يكونوا بطل المغرب، كلهم ب6 مي واحد اللي غادي يفوز. هذا لا يعني بان اللي غادي يدير دوزيام تروازيام كاتريام سانكيام بلاص فاشله، لا، هو محطات النجاح، محطات خصك ولا نقول فشل، لكن خص محطات وتصبر. اكيد بان لو غيف اي غران، تقدر تجي قريب يعني من المشاكل، من مباراه السد، من النزول، من يعني الهروب من المخالب، النزول لسنه مواسم متعدده باش يكونوا افريقيا. بالعكس خصنا نحييو الشجاعه ديال هاد الناس، وبالعكس تيبين بانهم عندهم واحد الجرأه كبيره، وباغيين حتى هما الفريق ديال جهه سوس والناس في مدينه سوس يستحقوا كذلك فريق تيلعب افريقيا. زعما سهل هادشي، زعما والامثله عديده. الله يوفقك. الله يحفظك سي محمد. إذن هل هناك من اسئله اخرى؟ سؤال اخر. شنو كيقول السيد الجمهور الحسني اللي كيدير؟ وانا تنشوفهم في التلفازه ولا تنكون لاعب ضدهم تيخلعوني حقيقه. هذاك المدرج للامانه زعما جو نو جي با دي فلور، وما تيوقفوش من التشجيع ويحضروا بكثافه كوم دابيتود. ودابا خصهم يحضروا باعداد المضاعف، باسكو الفريق محتاج بهم. راه ما كايناش الكره بلا جمهور، زعما باش نكونوا واضحين. انا لعبت الويكلو تطمت ما صنا اوكان سونس، وخاصه بانهم يحبون زعما انتمائهم للنادي كبير بزاف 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 قوي. وشو بونس هذه النقطه كذلك اللي جعلتني نقبل هذا التحدي، زعما حتى الجماهير نتمنى نكونوا قد المسؤوليه ونفرحوهم في كل ماتش، يخرجوا فرحانين ويفتخروا بالفريق ديالهم من هنا لنهايه الموسم.